اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الأوجد بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الأجل الأجل يا مولاي يا صاحب الزمان. الأجل الأجل يا مولاي يا